الصحراء العربية من يومين وفي سوريا وعلى أطراف العاصمة دمشق تحديداً ثوار قاموا بعمل عسكري مفاجئ ضد حواجز لجيش النظام السوري. كل القنوات اتكلمت عن الموضوع ده واتكلموا عن تحرير الثوار لمناطق جديدة وإن الاشتباكات شغالة ما عدا إعلام النظام، لأنه من قلب الحدث نفى كل الإشاعات دي ونفاها بأسلوب احترافي بالصوت والصورة. يعني بطبيعة الحال دائما يرافق إنجاز الجيش العربي السوري مثل هكذا إشاعات ومثل هكذا تضليل إعلامي اعتدنا عليه إياد واعتدنا وخبرناه جيدا. يعني هناك قذائف يعني كما سمعنا قبل قليل، أيضا يعني هناك حركة طبيعية جدا، يعني هناك حركة سيارات مركبات وربما هي قليلة بعض الشيء، يعني هذا شيء طبيعي. وقرار السوريين القاطنين ها هنا بالاستمرار بإرادة الحياة، بمتابعة الحياة، بمتابعة نشاطات الحياة ويومياتها ككل الأيام. ونشاهد أيضا بعض المواطنات. كيفك؟ هلا خبرينا، عم تمشي باب توما، كيف الجو؟ شلون شايفتي؟ خبرينا. ما في شيء الحمد لله، يعني عادي، الأوضاع طبيعي. إذا يعني بتتابعوا حياتكم، ما في شيء بخوفكم، مع إنه هي المنطقة كثير كان في استهداف لها بوقت سابق. سامعين الأصوات. شو مانك خايفة؟ لا والله، ليش نخاف؟ الشام أمان، الشام الله حاميها، وبشكر سيدنا بشار الأسد على هالأوضاع. كان دكتور بقى من أولياء الله الصالحين إمتى؟ وبعدين عاجبك اللي بيحصل يعني؟ مدمنة أنت أصوات قصف وبراميل وطيارات حربية؟ لا بصراحة حاجة غريبة قوي، بس على رأي واحد صاحبنا لا شيء يحدث في سوريا. عارفينه؟ ما علينا، ده الإعلام يعني هيجيب منين؟ أكيد هيطلع، مش إحنا اللي هنقول يعني، لكن إحنا النهاردة هنتكلم عن حاجة مختلفة تماماً، عن إيجابية واحدة للنظام السوري. الميزة دي إنه قدر يعمل توافق وتلاحم بين كل الأديان في سوريا وجمعهم على حاجة واحدة. اللهم انصر رئيسنا بشار الأسد وارفعه أعلى الدرجات. عربون المحبة والشكر والتقدير لرئيس البلاد اللي هو عم يتحمل، الدكتور بشار ما عم يتحمله، حتى يبقى هذا الوطن شامخا بقيادته المتمثلة بالقائد المؤمن والفذ بشار حافظ الأسد. أخاطب حكيم العرب السيد الرئيس المخلص المؤمن فداه أنفسنا الرئيس بشار حافظ الأسد حكيم الزمان حكيم العرب، والقائد الملهم حكيم الزمان وحكيم العرب وكوكب الشرق والعندليب الأسمر وسندريلا الشاشة العربية الدكتور، ولا نقول سيدنا دلوقتي؟ يمشي على فكرة بقى سيدنا ودكتور. لا بس دول يا جماعة رجال الدين، الناس دي بتخاف ربنا، مستحيل يكونوا بينافقوا، الناس دي أكيد شايفين في حاجة إحنا مش شايفينها. ننتظر اليوم القائد العام للجيش والقوات المسلحة السيد الرئيس بشار الأسد ليقول أن سوريا كلها بلد آمن. هيا بنا إلى فلسطين لنحرر فلسطين والقدس الشريف. I need water. Help me. I need water. Help. بقول لك حرر فلسطين. هي فلسطين ناقصة؟ هي فلسطين ناقصة؟ ما تسيب يا عم فلسطين باللي فيها يا عم، عايز تنقل لها سوريا ليه؟ لا بس طبيعي يا جماعة إن رجال الدين اللي تابعين لنظام بشار الأسد يكونوا بيحبوا بشار، يعني الرئيس بتاعهم، الراجل اللي حمى سوريا من المؤامرة الكونية اللي كانت عليه، الراجل اللي حافظ على سيادة سوريا، أكيد هيحبوه، ومش بس كده، ده كمان هيحبوه هو بس. أيها القائد الذي حطمت أسطورة الأمريكيين في السطوة والعلو والجبروت، أيها القائد العملاق، أيها القائد المحبوب مرة أخرى للقائد الفذ بوتين، يعني أصعب من أن نجيب على هذا الموقف. أنا أقول شخصيا أنه إذا تعرضت روسيا الاتحادية إلى حرب من الإرهاب والإجرام عهدا أمام الله سنحمل البندقية ونقف إلى جانبكم. ينصر دينك يا أستاذ نفيس. يا شيخ مأمون قلنا نمدح بشار بس، يعني كده تخسر مكانتك، انت خطيب الجامع الأموي، كده ترجع بقى لو قعدت تطول في اللي انت بتقوله ده هترجع إمام مسجد صغير. ها ولا بشار بيحب الحاجات دي؟ بصراحة قول. وبعدين بقى بصراحة يعني نصيحة، تعالى أقول لك، انت لازم تطور من نفسك أكتر عشان تحقق حلمك، احنا عايزينك تبقى مفتي للنظام السوري. لا واسعة قوي بصراحة يعني،
محدش يقدر يوصل لمكانه المفتي احمد حسون مفتي سوريا المعروف بصدقه وثباته على مواقفه. يومها قلت كلمة، وهذا ما الآن يتحدثون عنه في الإعلام، أنني قلت سأرسل إرهابيين إلى أوروبا ليفجروا أنفسهم. لا أدري لماذا يكذبون في الترجمة. وأقولها لكل أوروبا، أقولها لأمريكا، سنعد استشهاديينهم الآن عندكم. إن قصفتم سوريا أو قصفتم لبنان فبعد اليوم العين بالعين والسن بالسن. السلام عليكم. Good morning. Bonjour. Buongiorno. Morgen. Shalom. جئتكم من بلاد الشام، فلسطين، لبنان، سوريا، الأردن، إسرائيل. الذي يجب أن يتوجه باتجاه فلسطين لتخليصها من الصهاينة. انت مفتي سوريا، بس شفت يا شيخ مأمون، مستحيل توصل لمستوى احمد حسون من الصدق والثبات على الموقف. نصيحه برضو تانية ليك، لازم تشتغل على نفسك اكتر، نمي مواهبك، طور من نفسك. توجهت الى بلده زملكا قريبه من منطقتنا لكي ادفع فاتوره الهاتف. طبعا انا كان عندي دراجه ناريه، ما عندي سياره، كنت اقتني دراجه ناريه للسرعه وافضل، يعني مناسبه لي من كل الامور. شعرت أن سيارة تتابعني، فالتفت إلى خلفي فوجدت أنها مسرعة بشكل كبير، فأنا حاولت أن أزيد من السرعة، لكنهم كانوا أسرع بسبب سيارتهم حديثة. فكان هذه السيارة يقودها 4 من المسلحين، فضربوني أنا وعلى الدراجة النارية، فسقطت على منتصف الطريق وكسر فكي، فشعرت بالدوار، وقاموا فورا بوضعي في السيارة، لكنني قاومتهم، عجزت في النهاية عن مقاومتهم، وضعوني في السيارة ووضعوا كيس أسود على رأسي، لم أعد أرى شيئا. شعرت قلت الموت أمامي، الموت إلى الموت. أوصوني بس لا تتركوني ملحوش. فقال أنا عندما وضعوني على الأرض باردة، بس أنا ما بحب البرد. وقال لي إذا رضيت أن تكون مفتيا لمجموعتنا ونعطيك مبلغ $1500 شهريا، أنا إذا أتيت بي لكي تقتلني فاقتلني. يا مسلحين يا زبالة. الشيخ مأمون $1500؟ الشيخ مأمون أعلى من كده بكتير. لا بس برافو عليك يا شيخ مأمون، مستواك عالي على فكرة، بس أنت كنت ماشي كويس، لازم يعني تقول لي ده تعالى خد $1500 وافتي. أنت فاكر كل الناس كده؟ خليك كده حرك، يعني $1500 ايه يا جماعه؟ بس ده مرتب شيخ صغير كده، لكن مفتي الجامع الاموي اعلى من كده بكتير. وبعدين القصه اللي انت قلتها دي برضو ما يقولهاش يعني امام الجامع الاموي، يقولها يعني هقول ايه؟ بس سبت ايه انت لمشايخ الجوامع الصغيره؟ إذا كان أحد المقاتلين يجلس في بيته وأتته دعوة للاحتياط للالتحاق بصفوف الجيش العربي السوري، وقبل هذه الدعوة بنية صادقة، أقول بنية صادقة، كتب الله له براءة من النار وهو في منزله وبين أهله. كل يوم يقضيه هؤلاء المجاهدين المقاتلين الجيش العربي السوري في قتال هؤلاء الأعداء، كل يوم يحسب لهم كمن عبد الله 1000 سنة، كل سنة 360 يوما، وكل يوم كعمر الدنيا، والله أعلم بعمر الدنيا. الله عليك يا مولانا، والله الله يفتح عليك. طب يمشي معاك ب5000 يوم وتخطب انت في الجامع الأموي؟ من هنا عرفت منين بدأت الترقيات، لأن كل ما سخرت الدين لمصلحة النظام كل ما زادت رتبتك ومكانتك عند النظام السوري. بس خلي بالك يا مولانا، الجنة اللي بتوعدهم فيها مستحيل تكون الجنة بتاعت ربنا، ده أكيد جنة بشار، عشان الجنة بتاعت ربنا مش هتكون للناس اللي بترمي براميل وبتهجر الناس من بيوتها وبتسرقها وبتبيع البلد.